يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. مرحبا بكم ومع موجب من موجبات الجنة. هل من مشمر إلى الحج وهو لم يحج بعد؟ أتدري لماذا يا من ندعوك للحج فلم تحج وأنت قادر أنك ما شمرت للجنة؟ على الحقيقة الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. رضينا. ألا ترضى أن تكون تلك الحجة هي التي تبلغك أعالي الجنان؟ إنها رحلة الأشواق إلى تلك البقاع التي يعود الإنسان وقد خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. موجب من موجبات الجنة. لو لم يكن في الحج إلا أن جزاء الحاج إذا كان حجه مبرور الجنة، والله لكفى. ما بال أقوام يدعون إلى الجنة فلا يستجيبون؟ ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، مع أن بعض الذين لا يستطيعون إلى الحج سبيلا يتولون وقلوبهم تتألم وعيونهم تهمل. الحج المبرور الذي كان القصد فيه لله وحده، وأتموا الحج والعمرة لله. ولذلك لا تلوموا ذاك المشتاق الذي يتابع بين الحج والعمرة، لأنه يتابع بين الجنة والجنة. نعم، الله علق الحج على الاستطاعة، لكن كثير منا مستطيع، والدليل أنه لو دعي إلى رياض الأرض وإلى خضرة الأرض وأنهار الأرض لاستجاب، ولو دعي إلى جنة عرضها السماوات والأرض لبحث عن عذر حتى يقعد ويترك الرحلة لله. إنها رحلة الحب، إنها رحلة التوحيد، إنها رحلة الحج، إنها الرحلة إلى جنات النعيم. وإني أنادي من هنا ذاك الزوج وذاك الابن التي تبكي أمه وذاك تبكي زوجته، تريد أن ترى البيت الحرام، أن تحج وتكمل البيت، أو أن تحج وتكمل أركان الإسلام، فلا يستجيب، ويضع دون الوصول إلى مكة العراقيل. إنك تضع في طريق الجنة عراقيل. الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. فدعوة إلى ذاك الذي لم يحج البيت الحرام وهو قادر أن يحج، أقول حجوا قبل أن لا تستطيعوا أو تحجوا. عاد بعض الحجيج من حجه فمات. أتدري ذاك الذي مات لا يحاسب إلا عن الذنوب التي وقعت من بعد حجته، لأن الحج يرد الحاج إذا كان الحج مبرورا، كالطفل الصغير الممهود في حجر أمه وذاك لا ذنب له. والله إنها رحلة. لا تلوموا ذاك الذي يمشي سنوات طوال ويبيع ويشتري ويجمع المال ليكري نفسه حتى يصل إلى البيت العتيق، فإن هناك تسكب العبرات، وهناك حول البيت تقال العثرات، وهناك يعود بعض عباد الله كيوم ولدته أمه. صدقت يا رسول الله، والحج المبرور
ليس له جزاء إلا الجنة، وإلى موجب من موجبات الجنة قادم، فإلى هناك. مرحبا بكم. قال الحبيب صلى الله عليه وسلم لأصحابه في بدر: قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. إن هذه الكلمة أكبر محفز للمجاهدين الذين كانوا يقودهم عليه الصلاة والسلام. كانوا في معيته، خرجوا من المدينة لا يريدون القتال، إنما يريدون العير، لكن لما قضى الله أمرا كان مفعولا حفزهم بأبيه وأمي إلى شيء يجعل النفوس تشتاق، إنها الجنة. إذن من موجبات الجنة ومن أسباب دخولها الجهاد في سبيل الله، في سبيل الله، لا في عصبية ولا قومية ولا غيرها، ولا تحت رايات عمياء، بل تحت قيادة ولي الأمر. قام عليه الصلاة والسلام فحفزهم، ومنهم عمير بن الحمام وغيره رضي الله عنهم الذين ألقوا التمرات. الجهاد في سبيل الله من موجبات الجنة. تأملوا في عبد الله بن رواحة رضي الله عنه وهو يحدو ويشدو في غزوة مؤتة: يا حبذا الجنة واقترابها طيبة وبارد شرابها. ما أعظم الشوق إلى الجنة يوم أن تحمل الروح على الكف. أليس الذي اشترى هو الله؟ إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. الله أكبر. ولذلك في الحديث الصحيح: ضمن الله لمن خرج، أي من بيته، خرج في سبيله يرجو الأجر، أن يعود إلى بيته بماذا؟ ضمن الله له أن يعود بالأجر، أن يدخله الجنة، إذا كان قد خرج تصديقا بكلماته وبوعده أن يكون له الجنة. وفي الحديث الآخر: الجنة تحت ظلال السيوف. وفي الحديث الآخر: إن الله أعد في الجنة 100 درجة، ما بين الدرجة والدرجة كما بين السماء والأرض. هذه 100 الدرجة لمن؟ قال: أعدها الله للمجاهدين في سبيله، للمجاهدين في سبيله. إنها درجة يحبها الله، ومنزلة يحبها الله من عبده. قوموا إلى جنة. وحنظلة الغسيل رضي الله عنه عندما سمع يا خيل الله اركبي خرج من عروسه ولما يغتسل بعد، غسلته الملائكة بين السماء والأرض. إذن نحن مع موجب من موجبات الجنة، لكنه للصادقين. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. كيف ربى الحبيب صلى الله عليه وسلم أصحابه إلى أن يشتاقوا إلى الجنة، وأن يخرجوا بأرواحهم يبيعونها في سوق الجنة لله رب العالمين. القائد محمد صلى الله عليه وسلم، والعقيدة عقيدة الحق، عقيدة الإسلام الصادقة الصافية، ما لوثتها هذه الأفكار النتنة. لذلك كان من دعائهم: اللهم خذ من دمائنا حتى ترضى، رضي الله عنهم وأرضاهم. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.